اللهم صل على الأمين المؤتمن موسى بن جعفر البر الوفي الطاهر الزكي النور المبين المجتهد المحتسب الصابر على الأظافير. اللهم وكما بلغ عن آبائه ما استودع من أمرك ونهيك وحمل على المهجة وكابد أهل العزة والشدة فيما كان يلقى من جهال قومه، رب فصل عليهم أفضل وأكمل ما صليت على أحد ممن أطاعك ونصح لعبادك إنك غفور رحيم.